أهلا بيكم. معاكم أمير أسعد من قناة ديكور ورسم. النهاردة معانا حائط هيتعمل شرائح ستيل ذهبي 3 سنتي مع ديكور القطيفة الفانيليا لاتيه أو الكافيه حسب ما حضرتك تكون شايفه. هنبدأ أول حاجة هنخطط الشكل اللي احنا هنعمله عشان لو في أي تعديل نقدر نغير فيه. بنبدأ نعمله بقلم، لو انت عايز تعمله بقلم رصاص مفيش مشكلة، انا بعمله بقلم اسود عريض بحيث اللي هو يظهر قدام حضراتكم. ببدأ اخطط الحائط زي ما حضراتكم شايفين بالشكل المناسب لصاحب المكان. ببدأ اعمل الشكل المطلوب زي ما حضراتكم شفتوا. بعد ما بتأكد اللي تمام هو ده الشكل اللي هنشتغل عليه، ببدأ اقطع شريحة شريحة حسب المقاس اللي على الحائط، وبعمل الزاوية اللي حضراتكم شايفينها دي سواء فوق الوزر أو جنب الحائط علشان تبقى مظبوطة. وبكتب بعد ما بقطع الشريحة الستيل بكتب عليها رقم وبكتب على الحائط زي ما حضراتكم شايفين، بحيث ان انا اقطع شغلي كله ويبقى مترقم. اطلع الرقم اللي على الستيل واركب على الحائط بالسيليكون العظم على طول. طبعا هعرفك الحائط دوت يتكلف حوالي كام بالظبط في كل الشغل بتاعه وكل الخامات. طبعا الستيل بنلزقه بسيليكون عظم، سيليكون عظم تركي، الأنبوبة ب100 جنيه. شريحة الستيل ديت الشريحة ب35 جنيه. بحط زي ما حضراتكم شفتوا في ظهر الستيل سيليكون عظم تركي بشكل زجزاج، وببدأ أثبته وبعمل حركة هنا اللي أنا بدخل الشريحة تحت الشريحة. يعني أنا بقطع زيادة حوالي سنتي ونص زي ما حضراتكم شايفين، دي زيادة بدخلها تحت الشريحة التانية المقابلة عشان لما اجي افنش الحائط ما يبقاش حاجة ناقصة فيه، بتبقى الشريحة راكبة على الشريحة وبتبقى شكلها هتشوفوها في الاخر شكلها شيك جدا زي ما حضراتكم شايفين كده. بثبت كل شريحة بنفس الطريقة. طبعا انا عملت اللي بالعرض الاول اللي تحت عشان ادخل تحتها كل الشرايح اللي جاية من فوق والشكل يبقى متناسق واحد. بعد ما خلصت وسبت الستيل ينشف حوالي 3 ساعات، بعد كده بدأت أشيل اللزق اللي احنا مثبتين بيه الستيل، وهبدأ أمعجن بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها بحيث اللي أنا أعمله ستيل مدفون زي ما حضراتكم شايفين كده. ببدأ أمعجن الطروف بتاعة الستيل بحيث اللي أنا أدفن الطروف وتبقى كلها سوى الحائط بالطريقة اللي حضراتكم شايفينها كده. طبعا بمشي في الحائط كله زي ما حضراتكم شايفين نفس النظام يمين وشمال، وبسيب المعجونة تنشف خالص. وبعد كده ببدأ اجي تاني ادي سكينة تاني، يعتبر بنعم الحائط عشان تبقى في سوا واحد زي ما حضراتكم شايفين. ببدأ معجن. طبعا انا بلون المعجونة بحيث اللي هي تظهر معايا وتبان لحضراتكم في الفيديو. ببدأ أمعجن بقية الحائط بنفس الطريقة. طبعا المعجونة الأولى بتبقى قوية، معجونة اونشيلد. المعجونة التانية بتبقى تنعيم عشان الصنفرة، فممكن تعملها معجونة دايتون تبقى ضعيفة شوية وبتنعم الحائط. بس المهم اللي انت أول سكينة تبقى حاجة قوية زي اونشيلد أو أكريليك 900. بعد كده بجيب الصنفرة 180 الخرتيت أو الغزالة، وببدأ أصنفر الحائط كويس زي ما حضراتكم شايفين كده. بس طبعا بصنفر مش باجي عند الستيكر بتاع الستيل عشان ما يتشالش، أنا بصنفر جنبه بالظبط. يعني بمشي على الحائط بس اللي بركز فيه أو بدوس عليه كويس هو المعجون. وبعد كده دي مهمة جدا، ببدأ أفصل كل الدخلات المقابلة لبعض، يعني كل ستيل مقابل ستيل لأن أنا مدخل الستيل تحت بعضه.
ببدأ افصله من دلوقتي علشان هبدأ ادهن واشتغل قطيفة. بعد كده اما اجي اشيل الستيكر بتاع الستيل، لو انا ما عملتش الحركة دي هيضايقني ويبدأ يعمل مشاكل في الحروف بتاعة القطيفة. فانا بفصل كل الدخلات اللي جايه مقابل بعض، بحيث لما اجي اشيل يطلع شكله زي ما حضراتكم هتشوفوا في الاخر. بجيب بلاستيك مط الاول وببدأ ادهن وش بطانة زي ما حضرتك شايف كده. طبعا احنا قبل البلاستيك بندي سيلر، لو موجود عندك سيلر بتدي وش سيلر للمعجون، وبعد كده بتبدأ تدي لون القطيفة اللون اللي انت تعمله قطيفة. يعني احنا هنعمل لون الكافيه، بنبدأ ندي بلاستيك مط زي ما حضراتكم شايفين، وبعد كده بعد ما بينشف البلاستيك المط اللي انا بعمله دلوقتي ده وش قطيفة خفيف زي ما حضرتك شايف كده. بجيب القطيفة وبخفه 50%، وببدأ ادي وش يعتبر بغسل الحائط بتاعي بنفس اللون. وبعد كده بجيب لون القطيفة التقيل بقى اللي حضراتكم شايفينه، وببدأ حد بيرمي. لو انا شغال لوحدي برضك ممكن اعمل نفس القصة ديت او الحركة دي، اللي انا ارمي وابدأ اقطع. بتاخد شريحة شريحة الستيل، بتبدأ ترمي، وحد بالمالك بيبدأ يعمل التأثيرات بتاعة القطيفة، وبتبدأ تعملها وبتسيبها وتشتغل في جزء تاني وتبقى ترجع لها. لان القطيفة شغل التأثير ده بيظهر فيها لما بتعدي عليه كذا مرة لحد ما بيبدأ ينشف زي ما حضراتكم هتشوفوا. فحد بيرمي والتاني بيبدأ يشتغل شغل التأثير أو بيكوي القطيفة عشان تدي الشكل المطلوب. القطيفة دي GLC هتلاقيها في الكيلو في حدود 320 جنيه. طبعا الحائط ده بياخد 2 يعني ريت القطيفة. فانت لو عايز بقى تعرف التكلفة، انت هتجيب للحائط دوت، لو حائط زي ده 8 ستيل الواحد ب35 جنيه، ال3 سنتي ال8 ب280 جنيه. وعندك لو انت جبت قطيفة من اللي هي GLC هتجيب 2 قطيفة GLC، يعني مثلا نقول في حدود 650 جنيه. 650 و280 الستيل هيبقى 930 جنيه، و100 جنيه سيليكون عظم. يعني لو انت هتجيب القطيفة الكويسة GLC هتدخل في حوالي 1000 جنيه بالستيل أو 1100. لو انت هتجيب نوع قطيفة من اللي هو ب150 جنيه أقل شوية، طبعا الموضوع هيبقى مثلا في حدود 700 جنيه أو حاجة. فانت طبعا كده انت عرفت الفرق. لو انت هتجيب قطيفة GLC ممكن تجيب له خامات في حدود 1100، نفس الحاجة اللي قدامك، الشغل اللي قدامك دوت. لو انت هتجيب قطيفة اقل شوية هيبقى في حدود 700 جنيه. زي ما حضراتكم شايفين يعني احنا فنشنا الحائط، والتقفيلات اللي بقول لحضرتك عليها اهي. المقابل بيطلع شكله شيك جدا وشكله مظبوط لما بتدخل الستيل تحت بعض وبتفصل قبلها وتيجي تشيل. دلوقتي الستيكر بيطلع زي ما حضرتك شايف كده، المقابل بيبقى شكله شيك جدا. اتمنى يكون الفيديو عجبكم، ولو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك. لو انت مش مشترك في القناة اشترك وفعل الجرس ليصلك كل الفيديوهات الجديدة. اشوف حضراتكم على خير، الفيديو القادم ان شاء الله.